j'écoute et je repère. 1. اليوم عندنا الصوت 1. هذه كتابة صوتية اللي كتشوفو ديما بين معقوفتين كتسمى كتابة صوتية. هادو كاملا كيتقرا عندهم نفس الصوت 1. هذه 1 1 1 1. Un lapin. Un lapin. Une ceinture. Une ceinture. صمتة. lapin والأرنب. Écoute, tape les mots puis écris le nombre de syllabes. نشوفو شحال كاين من مقطع صوتي في هاد الكلمة هادي. frein. frein هو الفرامل. frein فيه مقطع صوتي واحد. écrivain. écrivain 3 مقاطع صوتية هو الكاتب. main. main مقطع صوتي واحد اليد. timbre. timbre 2 مقاطع صوتية هو الطابع البريدي. pintade. pintade مقطعين صوتيين. هذا واحد الطائر سميتو طائر غينيا. ceinture. ceinture صمتة 2 مقاطع صوتية. pain. pain مقطع صوتي واحد خبز. chemin. chemin مقطعين صوتيين هو الطريق. chemin. Écoute et repère le son qui se répète en cochant sa case. نسمعو دوك الكلمات ديال الصور الأسماء ديالهم ونشوفو فين كيتكرر داك المقطع الصوتي. بعد أولا نكتشفو الصوت اللي كيتكرر. un coffin. un coffin والقفة مأخوذة من العربية. القفة un coffin. un dindon. un dindon هو بيبي. un sapin. un sapin هاد الشجرة كيقولوها شجرة التنوب. une peinture. une peinture هي الصباغة. إذا نعاودوهم وسمعوا لي الصوت اللي كيتكرر. coffin. dindon. sapin. peinture. إذا الصوت اللي كيتكرر هو 1. هنا نشوفو هنا مقطع صوتي كيتكرر. هنا كاين 2 مقاطع صوتية coffin. إذا فين كنسمعو 1 كنسمعوه في المقطع الصوتي الثاني. هنا dindon. dindon فين هو المقطع الصوتي اللي كنقولو فيه 1 هو الأول. sapin. sapin المقطع الصوتي الثاني اللي كيتقال فيه 1. peinture. peinture المقطع الصوتي الأول اللي كنقولو فيه 1. غنعلمو نديرو علامة نكوشيوهم نديرو علامة في. هنا قالك barre les étiquettes où tu ne vois pas le son 1. هادو كيتسماو دي زيتيكات ملصقات. فين هي اللي مكنسمعوش فيها 1 غنشطبو عليه. une pintade فيها de la peinture. de la peinture كاينة. des grains. des grains كاينة. la fin. la fin كاينة. une tempe. une tempe ما فيهاش. هادي اللي غنشطبو عليها.
نشرحو اون بانتاد ونوع من الطيور قلناها قبيله. دو لا بانتور سي باغا. دي غران هما البذور الحبوب اللي كنزرعو الزريعه. اون طومب هو المعبد اللي كيعبدو فيه. لا فان الجوع. شي واحد كيقول جي فان، انا فيا الجوع، جي فان. ندوزو. entoure les lettres دور على الحروف qui font le son 1 اللي كيديروا لنا الصوت 1. chaque fois que tu les vois فيما شفتيهم دور عليهم الحروف اللي كيخلقوا لنا هذا الصوت. نشوفوا الكلمات. مولا مولا هي المطحنة، إذا شكون اللي كيدير فيهم الصوت؟ مولا إذا هذه هي اي ان اللي كدير داك الصوت ديال هنا اون بانتاد. اون بانتاد شكون اللي كيدير لنا هي هاد اي ان اللي كاينه الوسط. ان داندون. ان داندون فين هو اللي كيدير لنا الصوت هي هادي. لو refrain. لو refrain. لو refrain المعنى ديالو هو اما امتناع او كيقصدو به ديك الجوقه اللي كتكرر مور المغني. refrain. اذا هنا اللي كيدير لنا الصوت هو اي ان. اي ان. ان تامبر. ان تامبر اللي كيدير لنا ديك هي هاد اي ان. سودان. سودان هي فجأة كيدير لنا الصوت ديال هي اي ان. سامبل. سامبل. سامبل هو بسيط، المعنى ديالها بسيط، اللي كيدير لنا الصوت كذلك هو هاد اي ام. سامبل. ان كوفان. ان كوفان كيدير لنا الصوت هو هاد اي ان. كوفان هي القفة، قفة. ان فران. ان فران كيدير لنا الصوت هو اي ان. فران. انتهى.